السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عزيز من لو سيت فيزيون تكنولوجي. من بعد ما درنا الفيديو اللي شرحنا فيه عن طريق تطبيق الاختصارات كيفية تحميل الفيديوهات مع اليوتيوب، وصلتنا مجموعة ديال الطلبات اللي تطلب منا أننا نشرحوا هذا التطبيق الاختصارات أو راكورسي. فلذا اليوم غادي نلبيو هذا الطلب وغادي نشرح لكم هذا التطبيق اللي تنظن انه غادي يتيح لنا مجموعه ديال الاشياء لا محدوده في المستقبل، وكما قلت في البدايه هو متوافق تمام الاتفاق مع قارئ الشاشه الفويس اوفر، يعني يكون حاجه رائعه بالنسبه للمكفوفين وضعاف البصر. نمشيو مباشره للتطبيق. Voice over Shopify, dossier Apple, setup, raccourci, تندخلوا للتطبيق. raccourci, اون فوا تندخلوا للتطبيق modifier, تلقاو فيه جوج ديال الحوايج. sélectionner, bibliothèque, في التحت تلقاو جوج ديال التبويبات. الباب التبويب الاول هو بيبليوتيك او المكتبه، galerie, anglais, والتبويب dossier الثاني هو غاليري. ندخلوا غاليري، galerie, en tête, غادي نلقاو مجموعه ديال الاختصارات اللي ديجا موجودينها الناس، يكفي اننا غير نتحملوها في التطبيق ونستعملوها. مثلا écoutez la playlist, itinéraire vers votre domicile, télécharger le fichier, parcourir les infos, itinéraire vers, calculer le pro, enregistrer la quantité, créer un PDF, مثلا enregistrer tout ce que vous souhaitez au مثلا هاد الراكورسي ديال كريي ان بي دي اف، نكليكو له دوبل كليك. اون فوا تنكليكو عليه تعطينا مباشره لتحت obtenir le raccourci, اوبتونير لو راكورسي، نكليكو له دوبل كليك. galerie, en tête, raccourci ajouté, عطانا galerie, en tête. راكورسي اجوتي، يعني غادي نمشي للتبويب الاول اللي هو المكتبه او Bibliothèque, بيبليوتيك. anglais, sélectionné, social, mais page انا 2, عندي هنا بزاف ديال الاختصارات اللي ديجا زايد، ولكن في التحت كاع غادي نلقى اخر اختصار اجوتيت اللي هو créer un PDF, كريي ان بي دي اف، اللي به عن طريقه نقدروا نبقى نكريو دي بي دي اف من لي باج ويب او صفحات الويب على السفاري. مثلا ندوزو مباشره للتجريب ديالو. raccourci, dossier ندخلوا Apple, مثلا page 3 sur 4 doc, Safari, سفاري. عندنا هنا واحد المقال. Safari, كتاب 24 في ياسر بن هلال، نهاية القائمة. صرح صخرة الدفاع المغربي ظني من سايس مدافع بالفرحة بتون بأنه يتفاهم وينسجم مع العميد المهدي بن عطية ولا يشك في قدراته. دابا هذا المقال عجبني وبغيت نبارطاجيه بي دي اف مثلا في الواتساب. غنمشي لتحت Envoyer, bouton, اونفويي، lecteur, غيعطيني toucher pour الاختصار partager, raccourci, ديال راكورسي. déplaçable, الا ما لقيناش هنا الاختصار ديال راكورسي تنمشيو ajoute sur imprimer, ajouter à copier, rechercher, version, créer un autre, annule autre, تنمشيو لهاد الاوتر، تنضربوا على دوبل كليك activité, وتعطيني بزاف دي زوبسيون هنا. ajouter au favori, réorganiser, ajouter un وهنا signet, خاصني نلقى راكورسي وناكتيفيها باش يبقى يطلع ليا في لي زوبسيون دو بارطاج او المحتويات ديال المشاركه. غادي نرجعوا حنا ok, bouton, حيت انا ديجا زايدو. ajouter, raccourci, غادي نكليك على راكورسي دوبل كليك، غيحل لي الاختصارات كاملين اللي عندي متوافقين مع هاد السفاري اللي ديجا انا حل. غنمشي لاخر اختصار PDF, كريي ان بي دي اف ونكليكي لي دوبل كليك. créer un exécution du raccourci, اوتوماتيكمون تيكزيكوتي الراكورسي ok, bouton, وعطاني الفيشي ديالي او الصفحه ديالي على شكل بي دي اف. ونمشي للفوق سيسير بهذا سر قناة كاب, ok, سيسير partager, وعطيني بارطاجي. غنكليكي بارطاجي وتعطيني الا بغيت نبارطاجيه في واتساب كما قلت لكم، ميل او باش ما بغيت نبارطاجي غادي نبارطاجيه. نرجعوا ok, doc, للتطبيق Shopify, dossier Apple, setup, raccourci, اختصارات. من بعد ما شلنا هاد الامكانيه ان الطريقه الاولى باش نزيدوا اختصارات هي ندخلوا للغاليري ونختاروا اختصار تما ديجا واجد اللي غيفيدنا ونحملوه في المكتبه او البيبليوتيك ديالنا. والطريقه الثانيه هو انه نقدروا نقلبوا في الويب على اختصارات اللي ديجا واجدين. اون فوا تنكليكو على لو ليان ديال راكورسي تيتاجوتي لنا مباشره في المكتبه ديالنا. كاين مجموعه ديال الاختصارات اللي هما رائعين. هادشي اللي نقدر نقول لكم على تطبيق الاختصارات. كما قلت لكم هو متوافق تمام اتفاق مع الفويس اوفر، وغيمكننا في المستقبل القريب ان نقوموا بمجموعه ديال الاشياء بلا ما نبقى نصدعوا راسنا واش داك التطبيق اكسيسيبل ولا ماشي اكسيسيبل، لان اي حاجه كاينه في هذا التطبيق راكورسي او اختصارات هي اكسيسيبل. وفي القريب العاجل غادي نبقى نشاركوا معكم في قناه فيزيون تكنولوجي كل الاختصارات المفيده والرائعه. وكما قلت لكم غادي نديروا اون بلاي ليست سميتها راكورسي في القناه اليوتيوب اللي غيكون فيها دائما الجديد حول هذا التطبيق. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.